اللهم إنك ترى الظلم الذي وقع على إخواننا في غزة وفي بلاد الشام وفي بعض بلاد المسلمين، اللهم اجعل لهم من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافية، وارفع ما حل بهم يا قوي يا عزيز. اللهم فك حصارهم واحقن دماءهم وارحم موتاهم واقبل شهداءهم، اللهم ويسر أمرهم وفرج كربهم وأنزل عليهم من النصر والتمكين أضعاف ما نزل عليهم من البلاء.